Yo yo، السلام عليكم خوتي خواتاتي، فيديو جديد. خوتي راني عارفكم دابا راه صحابكم هادي ضحية سفيان اكس تيفي، ماشي ضحية سفيان اكس تيفي. هاد البرنامج اخوتي سميتو الو سفيان اكس تيفي، برنامج صعيب شي شويه، برنامج قاصح شي شوية اللي يكون. دابا نتوما اللي غادي تسولوني فان، نتوما اللي غادي تسولوني ناري على حلقة ناري باينة هاد الحلقة. خوتي الله اعلم كيف تكون هاد الحلقة هادي. واحد fan قال لي اخويا ندوز معاك كدا، قلت له مرحبا بك اخويا. غادي يدوز دابا هو، نتمنى الله زعما يكون مسهل علينا شي شويه. نخليكم تفرجوا اخوتي في الفيديو باش تقدروا تفهموا شنو هي برنامج ديال الو سفيان اكس تيفي. برنامج اخوتي حتى هو يكون ساهل شي شويه. بغا يدوز كيف العادة اخوتي صوني ليا واتساب، راكم تما اخوتي، النمرة نخليها لكم في التالي كاع. يصوني ليا يقول لي بغيت ندوز، مرحبا بكم اخوتي، اي واحد مرحبا، دري بنت كيف العادة اخوتي عادي. و تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر اخوتي باش تقدروا تفهموا الو سفيان اكس. الشمس العشية أمهلة الغيب الله رفقا. السلام عليكم. الو وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تبارك الله على سفيانوك. الله يبارك فيك خويا، شكرا. خويا واجد اخويا، انا اللي خصني نقول لك، انت اللي خصك تقول لي واش واجد اخويا. اخويا، كما عرفنا انت لونسيتي في الفايس واحد الاشهار ديال غادي دير واحد الفقرة جديدة، وحنا من les fans ديالك رانا كنعاينوك والقوه زعما باش تشوف الفيديو، وفلهذا تطوعت انا وانا اللي قلت لك غادي ندير لك الاجوبة الاسئلة. مرحبا بك خويا، مرحبا على راسي وعينيا، وتفضل اخويا تفضل. صافي راك واجد؟ واجد اخويا واجد، سير الله. السؤال الاول وكيف العادة، كما كنعرفوك انت هو سفيان اوكس تيفي، ولكن ما كنعرفوش عليك بزاف د الحوايج. مرحبا اخويا، فين دابا غادي كتسكن تعرفوا. وشحال في عمرك؟ شحال في عمري وفين كنسكن؟ خويا في عمري 15 عام، كنسكن في توجطات، جاية بين فاس ومكناس، جاية في الوسط ديالو. مزيان. مزيان. السؤال الثاني اللي غادي يكون شوية واعر. ساهل ساهل، بحال بحال. مصاحب؟ واش مصاحب؟ لا خويا ما مصاحبش. السؤال الثالث اللي متعلق بالسؤال الثاني، وشنو هو السبب اللي خلاك ما مصاحبش؟ شنو هو السبب اللي خلاني ما نصاحبش؟ خويا انا نقول لك انا راني خاطب اخويا، ماشي مصاحب، علاقة. محمد اضحك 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 عبد الله اضحك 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 يلعن اضحك اضحك. فيها خطوبه. وخاطب هي مصاحب، فهمتي راه. ولكن تقريبا ماشي مصاحب، المهم نقولوا حنا خاطبين. مزيان، اللهم يسر، الله يسخر الله يبارك ولا يقرب فيك. على راسك. الله يبارك فيك، شكرا، مرحبا بك. السؤال الموالي. قالوا لنا انت غير درتي اليوتيوب وكذا وليتي متكبر على الدراري وكذا، شنو هو السبب زعما اللي خلاك متكبر؟ واش اليوتيوب ولا الاغواء ديالك ولا شنو؟ الله اكبر عليك، ايه الحلاوة دي؟ ايه الحلاوة دي؟ واش يا خويا متكبر على عادي؟ انا الدراري كي كنت كنحسبهم شحال قبل اليوتيوب، دابا بحال عادي، فهمتي؟ ما كان لا تكبر لا والو اخويا. شنو هو الحلم ديال سفيان اوكس تيفي؟ الحلم اخويا ديال سفيان اوكس تيفي هو يوصل شي حاجة، شي ممثل ويدي شي، يدي والديه للحج، هذا هو الحلم ديالو. نفترضوا سيدي وصلتي للمليون abonnés. ان شاء الله. واش غادي تبقى على صباغتك ولا لا؟ ما سمعتكش. واش غتبقى على صباغتك ولا غتبدل زعما غادي تولي واحد اخر؟ ولا ضروري نتبدلو شوية، راك تما تبدل المعاملات تبدل بزاف د الحوايج. اييه. فوقاش كنتي اخر خطره تصاحبت؟ فوقاش اخر خطره تصاحبت؟ ولا اخر خطره تصاحبتي فيها؟ نقول لك اخويا من 2016، 2017 بحال هكاك. تعرفتي عليها؟ اول بنت تعرفت عليها خوك اخويا مريم. مريم. واش عمر عجباتك شي بنت؟ وفهمتي عجبك دابا البنت، فهمتي عجباتك وكذا، ولكن ما زعمتيش تهضر معاها، كتقول لا وكذا، الا هضرت معاها غادي تنوع شي لعيب. وكانت شحال هادي قبل هكا فشي 2015 كانوا عاجبيني البنات بزاف، ماشي غير وحده ماشي غير جوج، ما كنتش زعما نهضر عليه معاهم، خفت يضربوا لي شي قمعه هي هذيك، فهمتي؟ صافي بقيتي هكاك ما هضرتيش معاهم كاع. بقيت هكاك 2016 2017 خطبنا. Oh my God. مبروك انت، الله يكمل بخير. الله يبارك فيك خويا، الله يبارك فيك، شكرا. عاودنا على شي قصة اللي وقع لك فيها شي شمس العشية واعرة. شي قصة وقعت لي فيها شمس العشية. ماشي شمس العشية، يكون نقول تخلعت بزاف وفيها، فهمتي؟ صعيبة شوية. ولا شمس العشية، شمس العشية ما كايناش كاع، ما طاحتليش على البال. نقولك شي حاجة تخلعت فيها واخا. المهم شي قصة اللي شي plan وقع لك وما صعيب باش تنساه، فهمتي؟ صعيب باش نساو. دابا راني كنتفكرو واحد المرة سيدي مع غير يلاه كيف 2019 كنا غاديين مع العائلة ديالنا، غاديين بالطوموبيل ما علينا ما بينا طريق شفشاون، وكانت غتقلب بينا الطوموبيل على شوية. المهم واي واحد البنت الله حفظنا وصافي. هذيك راه باقي دابا كنتفكرها مازال، عاد كانت صعيبة شي شوية اخويا هذيك. والحمد لله على السلامة، ياك الحمد لله ما وقع والو. الحمد لله خويا ما وقع والو، شكرا الله يحفظك. الحمد لله. اي السؤال الموالي. شنو هو احسن plan وقع لك في حياتك اللي باقي الى يومنا هذا كتفكرو كتفكر ديك كتضحك غير بوحدك؟ اكبر plan هو خويا من خطبت انا باقي دابا شي وقيلا نشوفك شي plan اخر عاد اللي يكون احسن من هذا. اخويا mais دابا تفكرت احسن plan وقع لي في حياتي كله هو من طلعت لاوروبا اخويا. طلعت درت فالطه اخويا ما بقيتش تما، هبطت طلعت. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا عمده، خد مني ربنا يكبر ويشوفك يا ابو والسلام. هبط. شنو السبب اللي خلاك تهبط؟ فهمتي كنا باقيين صغار ما كناش كنعرفو، مشينا غير فيزا وهبطنا. c'est normal الفيزا ما تقدرش. واي زعما حرقناها ما درنا لا تلعبه وهبطنا، كنعرف كنا باقيين صغار ما كنعرفوش. هذيك هو احسن plan دابا ملي جيتي l'Europe وكدا. احسن plan اخويا ديالي. مزيان. باقاك شي سؤال اخويا ولا صافي؟ غادي نمشيو للسؤال الاخير واللي هو كيكون سؤال حماسي واللي كنستناو كاملين هذا السؤال هذا هو. مرحبا مرحبا. غادي نعطيوك تختار ما بين ثلاثة ديال الناس. سير الله اخويا سير ثلاثة كاع. الاول زيد. سعيد ماريواري. سعيد ماريواري، تحية سعيد ماريواري. زيد. الثاني رابح سالم. رابح سالم. زيد. الثالث محمد بوزيان. محمد بوزيان، تحية ليهم كلهم اخويا. انت باين عليك ريفي اخويا وتا انا ريفي، تحية الرياض اخويا. ونقول لك من هادو سعيد ماريواري، هو سعيد ماريواري عزيز عليا، ما غادي يعرفوه غير الريافه هما اللي غادي يعرفوه. تحية لسعيد ماري وتحية لكاع تحية الفنانين لهم الكبار. كاملين اخويا. صافي اخويا ساليتي. كنشكروك سفيان اوكس تي في الصراحة اللي ما كنتي كاين صريح مشكل معنا. اخويا، ما كاين مشكل. شكرا انت اللي فقرة سفيان، فقرة آل سفيان. يا اخويا. كنشكروك. الله يبارك فيك. نتمنى دوز شي حلقة اخرى ان شاء الله. حنا جاوبنا بصراحة. شكرا ليك، شكرا للصراحه ديالك اللي كانت فيك واللي عطيتينا وقيته وتصلنا بك. ما كاين مشكل اخو، مرحبا والف مرحبا، مرحبا بكم كاملين اخوتي. المهم شكرا اخويا، شكرا، الله يعاونك. الله يعافيك. يلا ناري يا خوتي، كانت هذه هي النهاية خوتي. كما شفتوا صعب علينا شي شوية لاني جاوبنا، راكم عارفين خصنا نجاوبوكم اخوتي، كنضحكوا معكم. صافي خوتي، دازت الحلقة بخير على خير الحمد لله. عرقنا خوتي والله الا عرقنا، الحمد لله بدا دازت على خير وبخير كيف العادة خوتي. راه كيف العادة راكم كتعرفوا فيسبوك، واتساب، الانستغرام كيف العادة. مرحبا بكم الف مرحبا بنات الدراري. اللي بغى يدوز فهاد الو سفيان اوكس تي في يصوني ليا، ما عليه غير يدوز اخوتي. شكرا لكم بزاف اخوتي. لاول مرة كيشوف القناة ديالنا ما ينساش subscribe، يبرك على الجرس، واحد like وشي commentaire مزيان. الا درتو هادشي كله بارطاجيو الفيديو اخوتي لعشرانكم باش تا هما يتفرجوا، تا هما يتمرعوا، تا هما يضحكوا شوية، تا هما يقدروا يبغيو يدوزو. بارطاجيو فيسبوك، انستغرام، واتساب، بارطاجيو فيما لقيتو خوتي. شكرا لكم بزاف.